Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Alors الدرس ديال اليوم غيكون تتمة الدرس ديال l'imparfait اللي كنا شفناه في الفيديو سابقا. قلنا بانه l'imparfait هو زمن من الازمنه ديال الماضي، بحكم انه في اللغه الفرنسيه عندنا بزاف ديال الازمنه اللي تعبروا لنا على الماضي، ولكن l'imparfait هو زمن من الازمنه ديال الماضي اللي تنستعملوهم باش نوصفوا شي عاده من العادات اللي كانوا عندنا سابقا في الماضي، او لا باش نعاودوا الحكايات. تنقولوا بانه l'imparfait c'est un temps du passé, on l'utilise pour raconter des récits ou pour parler des actions habituelles. Bien sûr هاد les actions مثلا باش نقولوا بانه في الماضي je me levais avant, je me levais tôt. في الماضي يعني مش شحال هادي كنت تنفيق دائما بكري، كنت تنفيق، كنت دابا ما بقيتش. يعني الماضي اللي انتهى، وتيكون هذيك العاده اللي كانت عندي المده ديالها كانت طويله، يعني كانت عاده. او لا مثلا باش نعاود الحكايه ديال لي ساندريون ولا بلانش نيج او لا لي كونت دو في، بيان سور تنحتاج لامبارفي باش نعاود هاد الحكايات. هذا هو هذا هو الاستعمال ديال لامبارفي فوقاش نستعملوه. اما بالنسبه للتصريف ديالو فهو سهل جدا، بحكم انه عنده قاعده واحده بالنسبه للمجموعات الثلاث في اللغه الفرنسيه. شنو تنعنيو بالمجموعات الثلاث؟ انه في اللغه الفرنسيه رغم انه عندنا ثلاثه ديال المجموعات ديال لي فيرب، يعني المجموعه الاولى اللي تتنتهي لنا ب ار كوم مارك دو لانفينيتيف اي، المجموعه الثانيه تتنتهي لنا ب اي ار كوم لو فيرب فينير، والمجموعه الثالثه اللي تتنتهي لنا اما ب اي ار ار او وار دي ار او لو فيرب الي اتر اي افوار. هادو هما المجموعه الثالثه. قلنا بانه رغم انه كاينين ثلاثه ديال المجموعات اللي بيان سور تيكون عندهم اختلاف لي تيرمينيزون فاش نصرفوهم، مثلا في لو باسي كومبوزي ولا فاش نصرفوهم مثلا في لو بريزون، ولكن بالنسبه للامبارفي فعندهم قاعده واحده اللي تتحكمهم، هو انه دائما تنتهيو عندهم لي ميم، عندهم عندهم لي ميم تيرمينيزون: AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. بيان سور كل تيرمينيزون تتمشي مع لو برونون بيرسونيل اللي هو تيتماشى معها. هادو بالنسبه لجميع الافعال، جميع الافعال ديال جميع المجموعات. رغم انه عطيتكم واحد لاستيوس باش تجيكم سهله. قلنا بانه لو بروميير جروب سهل بحكم انه تينتهي بنا ب ار، مثلا بحال لو فيرب regarder على باز regarder تتنتهي لنا ب ار à l'infinitif، ولكن فاش جيت نصرفها في لامبارفي حيت غير ار و دخلت عليها لا تيرمينيزون ديالها اللي تتماشى مع جو، هي اي اس، وعطاتنا جو روغاردي. بالنسبه لي زوتر فيرب عطيتكم واحد لاستيوس انه ما عليكم غير تصرفوا الفعل في لو بريزون، في لو بريزون اللي هو الحاضر او المضارع تصرفوه في لو بريزون مع نو، لو برونون بيرسونيل نو. مثلا غناخذ لو فيرب فينير وغنقول كيفاش غنصرف فينير في لامبارفي. الوغ قبل ما نصرفو في لامبارفي خصني نكون عارفه كيفاش نصرفو في لو بريزون. دونك غنقول جو فيني، tu finis, il finit, nous finissons. غنختار هاد نو فينيسون. علاش؟ لانه فينيسون تتعطيني بالضبط كيفاش غيكون الفعل في لامبارفي، يعني غيكون فيه دو اس. نو فينيس غيكون فيه س، الوغ كو فاش كنت نقول جو فيني، تو فيني، il فيني، ما كانش بان عندنا هذاك لو اس. ولكن فاش وما كانش عندنا لو اس، كان عندنا الاس غير مع جو فيني اي اس، تو فيني اي اس، il فيني اي تي. دونك نو فينيسون عطانا دبل اس اي دو اس او ان اس. في هذه الحاله غناخذ هذا الفعل ديالي، غنحيد ديك الاو ان اس وغنزيد عليها لي تيرمينيزون اللي عندي ديال لامبارفي، سكي في انه الفعل غيولي عندي جو فينيسي، tu finissais, il finissait, nous finissions, vous finissiez, il et elle finissaient. هذا هو لاستيوس اللي غنعطيكم، وهذه قاعده عامه وقاعده مهمه جدا. ما عليكم تصرفوا الفعل، ما عليكم غير تصرفوا الفعل في لو بريزون مع نو باش تعطيكم الكتابه الصحيحه ديال الفعل، وتتحيدوا لا تيرمينيزون ديال او ان اس مثلا ديال لو بريزون، وتزيد وتكتبوا في بلاصتها لا تيرمينيزون اللي بغيتو ديال لامبارفي، بيان سور على حسب لو برونون بيرسونيل اللي غادي مع الفعل، اللي تيتماشى مع الفعل. هذا من جهه ثانيه الدرس ديالنا غنتكلموا على لو بروميير جروب.
كنا قلنا بانه لو بروميير جروب في لامبارفي سهل وسهل جدا. علاش؟ لانه تنحيدو غير لا تيرمينيزون ديال لا مارك دو لانفينيتيف اللي هي او ار، وتنزيدو ولا تنضيفو لو برونون ولا لا تيرمينيزون اللي تتماشى مع كل برونون بيرسونيل. لكن كاينه واحد القاعده تقول بانه كاينين افعال اللي تنتهيون مثلا بالجي او ار جي، او لا افعال اللي تنتهينا بالسي او ار اللي هي سي. تنقولوا le verbe comme le verbe manger ou le verbe bouger. بالنسبة لسي تنقولوا le verbe lancer ou le verbe commencer. ولكن في اللغة الفرنسية تنقولوا بأنه le G إلا كان حدا le E فتتقرأ je je، إلا كان حدا I تتقرأ J، إلا كان حدا Y تتقرأ J كذلك. إذا كان حدا le E accent bien sûr n'importe quel accent aigu grave circonflexe دائما تتقرأ G. بالنسبة للسي كذلك إذا كان حدا E تتقرأ س، إذا كان حدا I تتقرأ سي، إذا كان حدا ER سي etc. إذا كان حدا E accent aigu grave circonflexe فهو دائما تنقرأه comme le S س، تنقرأه س. لكن اللغة الفرنسية تنقولوا بأنه لو جي إذا كان حدا لو أ غنقراوه غا. سكي في أنه مثلا إلا صرفت لو فيرب ديالي اللي هو لو فيرب مانجي مانجي وقلت مثلا جو مانجي، تنعرف بأنه خصني نحيد لا مارك دو لانفينيتيف اللي هي او ار، ولكن غتبقى لي غير جي زائد ا اي اس. كي غنقراها؟ غنقراها جو مانغي، بحكم انه القاعده تتقول بانه جي الا كان حدا ا تتقرا غا، الا كان حدا او تنقراه غو، الا كان حدا او تنقراوه غو. ولكن في هذه الحاله ديال لو فيرب مونجي غنقراوه جو مونغي، وهي غلط لانه ما كاينش شي فيرب سميتو مونغي وانما جو مونجي. الوغ شنو هي القاعده او شنو هو الحل؟ هو انني غنخلي لو او وغنزيد عليها لا تيرمينيزون ديال لامبارفي اللي تتماشى مع كل برونون بيرسونيل. سكي في انها تعطيني جو ولا تو مانجي بحكم ان عندهم جو ولا تو عندهم نفس لا تيرمينيزون اللي هي اي اس. دونك جو تو مانجي، ils elles ont mangé، ils et elles mangé. بالنسبه لنو او لافو ما غنزيدو لهاش لو او. علاش؟ لان غيكون عندنا لو جي وغنزيدو غير نضيفو له لو اي او ان اس ديال لا تيرمينيزون غيعطينا نو مانجيون. لا ميم شوز بالنسبه لفو غتعطينا مانجيي. الوغ بالنسبه لي فيرب كي سو تيرمين بار سي سي او ار، دونك كذلك اذا كانوا حداث ا فتتقراو كا سي بوحدها. الا حيدنا او ار خلينا غير سي، فالسي حدا ا تنقراوها كا، وفي هاد الحاله غنقراوها كي جو كومون كي. غلط. دونك الحل اللي عندنا انه لو سي غنزيد لها لا سي سي دي اللي هو واحد لو بوتي 5 تنكتبوه من تحت لو سي باش يخلي لنا داك لو سون ديال س، وبالتالي غيكون عندنا جو تو كومونسي وغنكتب لا سي سي دي. اتونسيون ما خصناش ننساو الكتابه ديال سي سي دي سينو غنقراوها جو كومونكي. بالنسبه ل ال اون كذلك كومونسي. علاش؟ لانه اي تتقرا اي، وبالتالي تنقولوا رغم انه تتقرا اي ولكن لو ا ما تيمنعش انه سي تتقرا كا، لهذا ضروري ما نوضع داك سي سي دي. دونك ils elles ont commencé، ils et elles commencé سي سي دي ا اي او ان تي. بالنسبه لنو ولا فو ما عندناش مشكل بحكم انه سي اذا كان حدا اي تتقرا سي. دونك nous commencions vous commenciez. عندي ملحوظه واحده اخرى انه الا كان عندنا دي فيرب qui se terminent par ier comme le verbe plier ولا trier ولا étudier، هادو كاملين ce sont des verbes du premier groupe تينتهيونا ب er، ولكن قبل من ال er كاين لو i.
دونك بالنسبه لنو او لا فو راه ضروري ما نزيدو اي او ار، ولكن غنخلي لو اي الاولانيه. دونك غنكتبها بلي، غنحيد لا مارك دو لانفينيتيف اللي هي او ار وغنزيد اي او ان اس. دونك ما تخلعوش انه لا، ما تفاجئوش الا لقيتو دو اي. الا لقيتو دو اي فهي صحيحه كذلك، سي nous plions. Nous plions, vous pliez. Donc on a deux i في l'imparfait. i الاولى ça fait partie du verbe، يعني هي لاصقه في الفعل، هي كلمه، هي حرف عفوا مرتبط بالفعل. والاي الثانيه هي لا تيرمينيزون ديال l'imparfait. دونك تيكون عندنا double i. je répète انه l'imparfait عندنا les mêmes terminaisons بالنسبه لجميع الافعال ديال جميع لي جروب. عندنا AIS AIS AIT IONS IEZ IENT. لكن بالنسبه لو بروميير جروب كاينين دي فيرب اللي تينتهيو لنا بجي او ار في الانفينيتيف بيان سور، كوم لو فيرب مانجي و بوجي. بالنسبه للافعال اللي تنتهيو كذلك بسي او ار سي، كوم كومونسي و لانسي. قلنا هاد الافعال تيتصرفوا حتى هما تيطبق عليهم نفس القاعده، الا انه بالنسبه لو فيرب ولا لي فيرب كي سو تيرمين بار جي اللي هما او ار، سي فري ان القاعده تتقول لنا بان خصنا نحيدو او ار ونضيفو لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. ولكن بحكم انه لو جي الا كتبنا حدا ا فتيتقى ج ما تيبقاش ج، تيولي ج. فاحنا لقينا اولا الناس المختصين لقاو بانه من الافضل انه نخليو لو نخليو لو نحيدو غير الار، نحيدو لو لانه فاش نديرو لو حدا جي ما تيتبدلش لو سون ديال لو جي، تيولي ج كذلك. دونك تيولي عندنا مانجي مانجي مانجي. وبالنسبه لنو ولا فو بحكم انه لو جي فاش نكتبو حدا اي فما تيولي لنا جي كذلك، تنقولوا نو مانجيون فو مانجي، ما تيكونش تغيير. دونك ما تنخليوش لو او، تنحيدو لو او بالنسبه لنو و فو. بالنسبه لي زوتر برونون بيرسونيل بيان سور تنحيدو، تنخليو لو او باش تنلقاوها دائما جو. لا ميم شوز بالنسبه لو سي، قلنا بانه لو سي اذا كان حدا ا فتيتقى ك، حدا او تيتقى كو، حدا او تيتقى كو. الحاله الوحيده اللي نقدروا نلقاو فيها لو سي س فهي باش نضيفوا لها لا سي سي دي، يعني رغم انها تيكون حداها الا ولا الاو ولا الاو فتيتقاو كذلك، تيتقاو سا سو ولا سو الا ضفنا له لا سي سي دي، سينو غتبقى نقراوها ك. اما اذا كانت حدا لو اي بحال نو او لا فو فما تنزيدوش لا سي سي دي، غنكتبوا لو فيرب ديالنا عادي كوم لو فيرب لونسي. لاحظتوا معايا في المثال autrefois souvent je regardais. هذا بالنسبه للفعل اللي هو عادي، فعل ان فيرب دو بروميير جروب اللي هو لو فيرب regarder تينتهي لنا ب او ار، حيدنا لو او ار وضفنا له لا تيرمينيزون اللي تتماشى مع جو اللي هي اي اس. بالنسبه جو regardais les canards je leur lançais. alors lancer هو لو فيرب lancer du premier groupe تينتهي لنا ب او ار، بيان سور ما تكونش لا سي سي دي. دونك ولكن بحكم انه شفنا بانه كاين سي وكاين ا حداها فاوتوماتيكمون تنضيف لا سي سي دي باش نلقاها جو لونسي، جو لور لونسي دو بان. كوم مثال ديال لو فيرب مانجي. alors بالنسبه لمانجي كيف ما سبق وشرحت لكم بانه جو مانجي تنخلي لو او باش نقراها جو مانجي، سينو نقراها جو مانجي كما كانتش لو او. tu mangeais il elle mangeait nous mangions. لاحظتوا معايا بان حيدنا الاو وطبقنا القاعده العامه اللي تتقول خصنا نحيدو لا مارك دو لانفينيتيف اللي هي او ار. ولكن بحكم انه لو جي الا كان حدا الاي تتقى ج كذلك فما عندناش مشكل، تنحيدو لو او وتنخليوها نو مانجيون. بالنسبه لفو مانجي il elle عندنا ا دونك اوتوماتيكمون تنخلي لو او دونك ils et elles مانجي. هذا هو الدرس ديال اليوم، تنتمنى انه يكون مفهوم، انه الميساج يكون واضح. et à la prochaine.